اللي يحب يدخل organisé في l'équipe y a pas de souci، اللي يحب يروح يدير يمارس الرياضة يعني ما كاينش. حاجة indépendante. ايه، حد طرح لك سؤال مهم ولا نسيت؟ ديما ثم دايرين لها l'appareil 145 140. C'est la nuit du 26 au 27. 26. Oui. دخلوا sérieusement يشوفوا لها حالة القلب نتاعها. انا consulté pour la première fois pour un problème cardiaque. كنت درت لها la lettre هذيك. مدن الكرة صار إصابة تاع الرجل تاع الركبة تاعها، كانت تعالج طبعا، طلبوا منها باش دير عملية جراحية. ما داروش les radios. داروا غير راديو. حتى le 26 تما عرفوا بلي عندها des problèmes de cardiaques.